أنا اسمي محمد مندور وبشتغل باحث في برنامج الشرق الأوسط في لجنة حماية الصحفيين. وحاصل على ماجستير من جامعة مينيسوتا في السياسات العامة، والتخصص هو حقوق الإنسان. آه، بالنسبة لي إنتاج المعرفة إزاي ممكن يكون منفعة عامة فيما يخص السؤال اللي أنا بحاول أطرحه. إزاي إنتاج المعرفة من المنفى المصري بيشتبك ويشكل أنماط مختلفة من الأكتيفيزم اللي ممكن الناشطين من المنفى يعتمدوا عليها لإرغام أو إجبار النظام السياسي الحاكم في مصر على إدخال بعض الإصلاحات التي لها علاقة بنمط وشكل الحكم في مصر. فبنشوف مثلا إنتاج المعرفة القادم من الصحافة الاستقصائية، أو القادم من الأكاديمية، أو القادم حتى من المنصات الخاصة بتصحيح المعلومات، أو القادم من البودكاست. كل ده غرضه إنتاج رواية بديلة عن ما يحدث في مصر ومغايرة للرواية التي يقدمها النظام. بالتالي هنا بنشوف شكل ما من أشكال إنتاج المعرفة لتحدي رواية النظام. أحيانا إنتاج المعرفة كمان بيرتبط بأشكال أخرى من أشكال الإكزايل أكتيفيزم، أو نشاطية المنفى، زي إنتاج معرفة بغرض المناصرة أو بغرض الأدفوكسي والاشتباك مع الأطراف الدولية التي لها قدر ما من التأثير على النظام والحكومة المصرية. فبنشوف إنتاج معرفة أحيانا موجه إلى الحكومة الأمريكية، يخص المعونة العسكرية والاقتصادية وكيفية إدخال بعض الإصلاحات عليها لتقوم بدور ما من أشكال الضغط على النظام المصري لإدخال إصلاحات ديمقراطية. بنشوف نفس الصيغة مع الاتحاد الأوروبي، بنشوف نفس الصيغة حتى مع مؤسسات مالية زي IMF. وبالتالي في جملة ما بتركز على إنتاج المعرفة بغرض الفوكسي. الشكل الثاني ربما حتى إنتاج المعرفة بغرض الليتيجيشن واستعمال القانون لمقاضاة أحيانا بعض موظفي السلطات، أو أحيانا مقاضاة الشركات التي تمد الأنظمة السلطوية بالمعرفة والتكنولوجي المستعملة في القمع. بنشوف ده مثلا في القضية التي رفعها الناشط المصري محمد سلطان من الولايات المتحدة الأمريكية، أو بنشوف ده مثلا في القضية الحالية ضد شركة فرنسية قامت ببيع surveillance technology للنظام المصري، تم استعمالها في قمع الناشطين المصريين.